والأصل حتى في كلام العقلاء كله، ده أصل في اللغة عموما. نعم. الأصل حمل الكلام على الحقيقة. نعم. ما لم تأتي قرينة صارفة إلى المجاز. نعم. أما أقول لك رأيت في الطريق أسدا تصدق. نعم. بالك إلا إذا أتيت لك إيه؟ قرينة. أو رأيت في الطريق أسدا يعني يقاتل الأعداء. نعم. أو أسدا يضحك، أو في أسد بيضحك. نعم. أو أسدا يسدد الكرة في المرمى. أو نعم. تقول لي لا، جاءت القرينة. نعم. جاءت القرينة. غير كده أقول لك رأيت أسد يبقى أسد. نعم. بالك وإلا لا يفهم أحد، مش ما فيش حد يفهم التاني. نعم. خدت بالك؟ طيب فنرجع تاني. فهنا قال لك الجنة ليس فيها نعيم حسي، وليس فيها لذات حسية، ولا فيها طعام ولا شراب، ولا فيها حور عين. نعم. ولا فيها كذا ولا كذا. هي لذة روحية. نعم. كما تقول أنا مرتاح وأنا مبسوط يعني من نعم. الناحية النفسية. وكذلك النار أنكر أن يكون فيها عذاب حسي أو كذا، وقال لك يعني أي نار هذه التي تخرج فيها شجرة تسمى شجرة الزقوم، والنار تأكل الشجر والخشب إلى آخره. نعم. المهم وجعل عذاب أهل النار عذاب إيه؟ روحي أيضا. وكما يقول الإنسان بداخله نار واكتئاب. فهذا زاد اللي الطين بلة. ويعني في تصور مفهوم الجنة. نعم. ويعني هل الجنة يعني هدوء وسكينة ورتابة وأمور متكررة وكذا؟ فجاءت هذه الآية وإن الدار الآخرة لهي الحيوان. نعم. الدار الآخرة لذة ومتعة روحية. نعم. وحسية. نعم. متعة للروح وللجسد. نعم. والنبي صلى الله عليه وسلم يبين أن أهل الجنة يعني يكونون أكثر من أهل الدنيا متاعا وحيوية. نعم. ويؤتى الرجل قوة 70 رجل في الطعام والشراب والحيوية. وفي في كل شيء. نعم. بالك وإلا تخيل يعني لو تقول للناس في الجنة ليس لك طعام ولا شراب ولا كذا ولا كذا، وأنت يعني تكون مرتاح النفس وخلاص. نعم. فيقول يعني أنا حرمت نفسي من الطيبات في الدنيا وأحرم منها في الآخرة. نعم. فأي عقوبة هذه؟ نعم. فالأمر ليس كذلك. الأمر ليس نعم. كذلك. هذه الآية تبين أن الآخرة أشد حياتية. نعم. وحركة واضطرابا وسعيا وذهابا ومجيئا، وليس فيها رتابة. نعم. بل فيها حيوية وحركة. اليوم نحن في زيارة للنبي صلى الله عليه وسلم، غدا في زيارة لسيدنا يوسف، مش عارف نعم. فين ذهبنا كذا، الآن نلعب مع أزواجنا ونلعب مع أحفادنا ونلعب مع بناتنا ونلعب مش عارف إيه نعم. ونذهب نعيم متنوع وحركة. نعم. والآثار يعني الشهيد أول ما تأتيه الحور العين وتغني له وتقول له نحن الناعمات فلا نبأس أبدا، ونحن نعم. كذا المقيمات فلا نظعن أبدا نعم. يعني إذن هذه هي الجنة تعبر عنها هذه الكلمة وإن الدار الآخرة هي الحيوان. نعم. وبعدين يقول لك إيه؟ لو كان يعلمون. نعم. المسألة تحتاج إلى إيه؟ إلى علم. نعم. وتحتاج إلى يعني معرفة دقيقة باللغة. نعم. وبصيغ اللغة. وهذا المصدر مصدر الفعلان. نعم. على ما يدل، ومنه الحيوان. نعم. اللي هو مثل الايه؟ القفزان والغليان والسوران. نعم. حركة واضطراب وكذا وكذا. نعم. هل يعني فضلتك تذكر لنا مثالا آخر يعني لو من القرآن الكريم؟ نعم. هي الأمثلة كثيرة، لكن قبل الأمثلة يعني دعني أؤصل يعني شيئا من القواعد مما نعم. أصلته في كتابي الإعجاز الصوتي في القرآن الكريم. يعني الحمد لله قدمت ما يعني يشبه أن يمثل موسوعة في هذا الجانب. بدأتها بالإعجاز الصوتي. نعم. الحمد لله عز وجل من فترة قريبة. نعم. من فترة بعيدة. نعم. من أكثر من 20 سنة بدأت بالإعجاز الصوتي. ما شاء الله. لذلك بدأت به الحلقة. نعم. ثم بعد ذلك جاء الإعجاز الصرفي، والإعجاز الصرفي يعتبر يعني أسبق، ولكن يعني نعم. يمكن تأخر في النشر. نعم. هو كان في رسالة دكتوراه. نعم. فبدأت بالإعجاز الصوتي ثم الإعجاز الصرفي ثم الإعجاز الأسلوبي ثم الإعجاز المعجمي والإعجاز الدلالي وإلى يعني نعم. موسوعة في ذلك بحمد الله عز وجل. نعم. والإعجاز البياني والإعجاز البلاغي، وأخيرا كان الإعجاز الحجاجي. نعم. وده موضوع كبير يعني
يعني نعم. لعلنا نفرد يعني له حلقة إن شاء الله. نعم. نعم. فأحب أن أوصل يعني أو أذكر شيئا من التأصيل الذي ذكرته في كتابي، إن التصوير للمعاني من خلال الأصوات ومن خلال الجانب الصوتي الذي يمثل إعجاز صوتي في القرآن الكريم نعم. جاء على يعني طرق وعلى أساليب مختلفة. نعم. إما طريق المحاكاة نعم. أو ما يشبه المحاكاة المباشرة نعم. للحدث، كما في قوله تعالى فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. نعم. فيها محاكاة. نعم. فأنت تسمع هنا زحزح. نعم. هذه محاكاة. نعم. محاكاة لإيه؟ للحدث حينما تزحزح شيئا. نعم. وانظر إلى الأصوات المختارة، الزاي حرف مجهور في جهر، نعم. ز أو في كده، نعم. والحاء حرف مهموس، نعم. في همس. فكأن هذا يحاكي صوت الذي يعني يزحزح الشيء وما يعاني وما يأتي به من معاناة. نعم. في زحزحة نعم. شيء ثقيل. فمن زح. نعم. زح. وانظر إلى التكرار. نعم. الفعل زحزح كون من مقطعين، زح. نعم. بالك نفس الشيء مكرر مرتين، والذي يزحزح الشيء يفعل نفس الشيء ويكرره. نعم. يعني انت بتزق كده وتكرر الزق، تفضل تزق وتكرر الزق لحد ما ايه تحدث الايه الزحزحه المطلوب، فيجي ايه زح. نعم. بالك نفس المقطع الزاي والحاء ويكرر. نعم. يحاكي عمليه الوسوسه الزحزحه تماما. نعم. بهذا الايه الفعل. فمن زحزح نعم. عن النار وادخل الجنه فقد فاز. وبعدين تستشعر زح حرفين. نعم. خد بالك ليدل على ايه؟ الزحزحه تكون لمسافه قصيره. نعم. وهنا المناسبه، يعني من زحزح عن النار ولو قيد انمله فقد نعم. فاز. نعم. زح بالك اي زحزحه. الزحزحه هي هي عدم المماسه. نعم. ان تبتعد عن خط المماسه وخط التماس ولو قدر أمولة. نعم. ملي واحد، يعني بمجرد انه ما يلمس ما يلمس. نعم. يبقى خلاص ادي ده النار اهي، فزحزحت عنها كده ولو سنتي. نعم. تبقى انت ايه فزت فوزا عظيما. فمن نعم. زحزح عن النار، وبعدين بقى يكمل الفوز بايه؟ مش نعم. مجرد الزحزح عن النار. نعم. وادخل الجنه. نعم. بقى. هذا مثال من ايضا في هذا النوع. نعم. اللي هو نوع الايه؟ المحاكاه المباشره. نعم. المحاكاه المباشره للحدث. من ذلك أيضا قوله تعالى فكبكبوا عن أهل النار والعياذ بالله، فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. نعم. فكبكبوا، اسمع كلمة كب. نعم. كبكبة، كب كبكبة. نعم. بالك ماذا تسمع وماذا تحس؟ إنها تصور لك صوت الكب والقعقع. نعم. وهم يكبون في نار جهنم بعضهم فوق ايه؟ فوق بعض، كأنهم يحدثون صوت القعقعة في النار وصوت الكب في الايه؟ في النار، ويتراكب بعضهم فوق بعض ويحدث صوتا كب كما تكب الشيء على الشيء. خد بالك فكبكبوا. نعم. وفيها شيء من التراكب، فهم يعني يتراكب بعضهم فوق ايه؟ بعض. لأن في الآية في قوله عز وجل كلما ألقي فيها فوج. نعم. جاء في تفسيرها في بعض الآثار الفوج يعني عدد. الملك يأخذ يعني الفوج على كف الملك يأخذ على كفه جماعة من النار ويلقي بهم جماعة ويلقي بهم إلى النار يدخلهم. هذا فوج. الفوج ده قد إيه؟ يضع على كل إصبع 500. نعم. على كل إصبع 500. فالفوج 2500 ياخذ على كفه كده، يعني 2500. كلما ألقي فيها فوج. نعم. سألهم خزانتها فكب، وبعدين الملك عمال يكب. نعم. 2500 على 2500 على 2500 كب متتابع. نعم. فهذا الكب المتتابع ما الذي يصوره مثل هذه الكلمة؟
فكبكبوا نعم. كبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس. هي المحاكاة المباشرة. المحاكاة المباشرة. نعم. تجد أيضا كلمة وسوسة، كلمة يوسوس. نعم. بالك من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس نعم. في صدور الناس. وفي سورة قاف ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس نعم. به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. نعم. وس نعم. مقطع من إيه؟ مركب من نعم. من يعني حرفين مكررين. نعم. المقطع الأول وس نعم. ومكرر. نعم. وس مركب إيه؟ من الواو والسين. نعم. الواو حرف شفوي، عايز تعرف المخرج أو هات قبلها همزة أو وقف هنا عند الشفتين. نعم. حرف شفوي قريب. نعم. السين حرف مهموس. نعم. فيه خفاء، والواو أيضا فيها خفاء أو ضعيفة. نعم. وس فشوف بقى المناسبة. الوسوسة سواء وسوسة النفس أو وسوسة الشيطان نعم. فيها خفاء وفيها همس وليس فيها جهر. تأتي بالحروف المهموس. فأدب الحروف اللي فيها همس وفيها نعم. خفاء وفيها لين. نعم. الواو حرف همس ولين. نعم. حرف خفاء ولين. نعم. وقريب، والسين كذلك. فأتى بحروف مناسبة، دي حاجة. نعم. وبعدين كررها وس نعم. ليناسب ما في عملية الوسوسة من التكرير. نعم. الشيطان لا يغويك بالشيء مرة واحدة. نعم. ولا يطلب منك الشيء فعل الشيء مرة يأتي متخفيا. والله لو كان مرة واحدة كنا ارتحنا، كنا نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وخلصنا. نعم. مرة واحدة. بلد. نعم. فيقول لك افعل كده. نعم. يعني فأنت تقول لا أفعل كده، أتقي الله. هذا أيضا فضيلة الدكتور من المحاكاة المباشرة. محاكاة نعم. مباشرة. يعني لو فضيلتك يعني تسمح لنا يعني بسبب أن بصوت الوقت انتهى سريعا، فضيلتك موسوعة كبيرة ما شاء الله. يعني تحدثنا مشاهدينا الكرام على الإعجاز الصوتي. فضيلة الدكتور يعني بحر ما شاء الله تبارك الله. وذكر أن المقصود بالإعجاز الصوتي هو مناسبة أصوات القرآن لمعانيه والشرح الكبير الوافي في كلمة وإن الدار الآخرة لهي الحيوان على وزن فعلان. وذكر فضيلة الدكتور المحاكاة المباشرة كقوله تعالى فمن زحزح عن النار، وكقوله تعالى فكبكبوا فيها، وكقول الله عز وجل يوسوس. بفضل الله عز وجل يعني في اللقاء القادم نتحدث عن النوع الثاني من هذه الأنواع إن قدر الله عز وجل لنا اللقاء والبقاء. لا يسعني في هذا المقام إلا أن أتوجه بخالص الشكر والتقدير إلى فضيلة الأستاذ الدكتور عبد الحميد هنداوي، أستاذ ورئيس قسم البلاغة بكلية دار العلوم جامعة القاهرة. شكرا جزيلا الدكتور. أسأل الله عز وجل أن يجعل هذا العمل في ميزان حسناتكم. والشكر موصول إليكم مشاهدينا الكرام، ولا أنسى أبدا فريق العمل المتميز على ما يبذلونه من جهد. تقبلوا تحيات إسلام رمضان، إلى أن نلقاكم في لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.